السلام عليكم. عليكم ورحمة شربيت مورنينج. طبعا واحنا بأي حاجة بالمهم بيص بالليل يا عم. يا عم احنا بالليل انت كمان. ايوه بالليل اللي بعد الظهيرة. احنا بالمورنينج وبافتر نوم وزود على النوم. احنا قبل اي حاجة احنا متأخرين فبنعتذر والله بنتأسف. والله هو سبب التأخير والله لأن أنا عملت عملية وكده وحتى أنا لسه إيه وعمل اللوز بس. اللوز. كنا بنخطب لكندا امبارح. فعشان كده عشان كده اتأخرنا عليكم وبعدين توعيكم وهنتأخر تاني وتالت ورابع. لا أنا بوعدكم بجد إن إحنا مش هنتأخر تاني. هو بس كان ظرف، كان حوار العملية ده بس. الحمد لله أختي. وبعد كده جيت أنجد أخته. انتوا شايفيني حاليا انتوا عارفين ان انا الحلاقه دي ما بتجيش معايا سكه. هو ده اللي أخرنا يعني. بس أنا يعني إيه اللي أنا عايز أقوله اللي احنا هنتأخر تاني. فعلا حوار العملية ده عرفني مين معايا ومين عدوي. بالظبط كلمة للأخصام مش هشوف حد. بالظبط كده اللي أنت إيه مش عشان حاجة والله، بس ما حدش يسأل عليك إلا اللي هو منك فعلا. واللي منك يجرحك يا عم أنا ما واللي بغنيش يفرحك. يعني المعلم ده ولا شفت منه سؤال حصل ولا شفت منه أي حاجة. ليه؟ هي مرة ما واحدة. تحورش هي مرة ما واحدة. تحورش. انت بتتصل بتبعت عشان السكرينات هي مرة والسكرينات. هي مرة واحدة. إيه قول لي إيه تاني؟ أنت بدأت لا ما خلاص ماشي ماشي. قول لي يا عم إيه تاني؟ خلاص ماشي. لا أنا مش بعاتب. صاحبي بص مش حوار بعاتب. انا هقول لك قدامه احنا مش جايين نعاتب. مش حوار بعاتب. ما تعاتبش ما تتكلمش خلاص. انا بقول كلمه بص ده تفاجئ فقول لي ايه. قول لي انت عكسك. رايح دماغك اللي ما يسالش ما تسالش. يا عم مش الحوار كده، انا ما بتكلمش في كده، انا بتكلم دلوقتي في حوار اللي انت دلوقتي انا قلت كذا. ده كلام حلو بقى. لا هو يابا دلوقتي انا بقول كلمه، انا بقول انت دلوقتي، انا مثلا دلوقتي بقول انا هنزل عشان اجيب حاجه طبيعي اطلع بالحاجه دي، فانت بتقول لي ايه؟ طب ايه عكس ايه؟ قول لي ايه عكس ايه؟ نعم قول لي انت ما اتصلتش ايه انت لما قلت لي هي مره واحده بس فاهمني. وأوشا برضو ما فيش اي حاجه يعني فاهمني. انا أوشا برضو ما شفتش منه اي اتصال ولا اي حاجه. الصحف فيها اجازه الكلام ده بس الحق يتقال والشهاده قدام ربنا اللي ما سابنيش حد. الصراحه انا استغليت الموقف، خليت اجيب لكم واحده قهوه من العبد اللي في الحسن ب 19 جنيه محوجه. انا مش بقول لك كده. انا ما بتكلمش انا ما بتكلمش كده، انا بتكلم في كلمه انت دلوقتي. انا كلمه حق. هو كان في العمليات وانا نمت في الاوضه الصراحه. قمت انا بقى ايه مشغل دماغي، شغلت دماغي. قمت ايه انا والله لا احكي لهم. بصوا يا جدعان انا كنت ايه قاعد في الاوضه وقاعد بعمل كده ما نمتش يعني. كنت جاي من الشغل بخلص 5 كنت رايح معاه ورحنا كذا مشوار وبعد كده رحنا يعني ايه. انا قمت كده من النوم بصيت جنبي كده لقيت الشنط والموبايلات وكل حاجه. قلت لا ممكن حد يخش يسرق التليفونات. لما حد يشغل دماغي حبيت اشغل دماغي تاخد التليفونات حطيتها في الشنط وقمت قافل الشنطه وفتحت حطيتها جنبي ونايم تاني. مش عارف لسه التليفونات دي، ده انت قاعد في اوضه لوحدك. مش عارف هي جت كده. المهم يا جدعان الظرف بيعرف مين اللي جنبك انتظرونا ومين اللي مش جنبك. خلاص يا عم بقى انت تعبتني. لا ليه يا عم؟ مش دول اخواتنا المفروض؟ مش دول عيلتنا اللي احنا المفروض بنشارك معاهم كل حاجه؟ بس هو انا قلت حاجه غلط يا ابوك؟ لا بس انت سكت مره واحده. لا ما سكتش يا عم، انا كله صح. وانت قلت كلمه في التليفون قلت لي اقدر كل واحد بتقديره بس. بالظبط امسكوا في بعض. ده اللي انا صح. وده عنده حق. انا عايز اشوف خناقه دلوقتي. مش قادر اتخيل. انا هضربك. هجيب خناقه ليه؟ انا قلت الكلمه دي عشان الكلمه دي حق فعلا ما تقدرش غير اللي يقدرك. دي حقيقه. بس اللي تشوف منه الحلو اعمل معاه الحلو، اللي تشوف منه الوحش اديله اوحش. ده الموضوع كله.
بس الموضوع بيبقى هي المواقف اللي بتبين وبتكشف اللي قدامك ايه، مش اكتر ولا اقل. فبنعتذر تاني عن المده اللي احنا اتاخرناها دي، والتاخير ده والله فعلا كان تنجيم بويسيستر، تنجيد العمليه والعمل العمليه. الحوار ده فغصب عننا، واحنا عارفين ان احنا مقصرين معاكم على فكره، يعني احنا عارفين ان احنا مقصرين معاكم، وعارفين ان احنا بقالنا كتير ما نزلناش فيديوهات، بس سامحونا وبنوعدكم الفتره الجايه ان شاء الله باذن الله هتلاقوا مننا. هنشملها هنخربها هنغرق اليوتيوب. هنخربها. لاحوا بقى مننا. اخواتنا مترشمين. بس فده بس كان فيديو كده اللي احنا بس بنعتذر فيه منكم. هتيجي تقول عايزين تسالوا علينا، عايزين الايميلات بتاعتكم والواتساب بتاعتكم والتليجرام بتاعتكم، اقول لهم لا عشان ابقى كيسي. بس ده كان فيديو اعتذارا ليكم. اعتذارا ليكم. ويا فين يا علبه الشوكولاته اللي كنا هنديها لهم يوم؟ يا اسطى انا مش قصدي اي حاجه، لا عادي. بس انا ايه بقول بان اللي هي الحق مش اكتر ولا اقل. انت زعلان؟ عندنا اخ اقسم بالله كمان مره عارفينه من الصغر. اخ كلمه. انا الصراحه انا لما سمعت انا كنت عايز اضرب واشد معاه. كلمه يقول له معلش انا عامل عمليه، يقول له ماشي بس ايه معنى الكلام؟ بيكلمه في حاجه لمصلحته. تبا هذه الايام اللعيبه. يا عم انا بقول لك الموقف فعلا هو اللي بيبين، خلي بالك ده حاجه، يعني الموقف هو اللي بيبين اللي قدامك ايه فعلا. وزي ما على الاقل ده سال. اوشا ما سالش. هو اوشا سال على الفيسبوك اول امبارح، فاهمني؟ فبس تقول له فيسبوك انت كده هتعمل ايه؟ لا انا احط له تشيت على كلمه فيسبوك دي. مشهور انا احط له تشيت على كلمه احنا معلش مش عايزين نعمل اعلانات يعني. بس يا جماعه ده كان الفيديو، وزي ما بقول لك يا عبدو ما قلتش حاجه يعني فهمنا غلط الكلام ده. بس يا عم انت بتفتشني يا عم قدام الناس اخواتنا. وبس يعني هو كان ايه، لو في حاجه عايز تقولها قولها يا دكتور. لا مفيش. قول. لا قول يا عم. انا عايز اقول حاجه. انا جعان استنى امي تعمل اكل. لا قول يا عم في حاجه عايز تقولها؟ لا والله. قول يا استاذ حاجه. لا يا عم مش هقول عندها كل كلمه انا صح. انت عايز تقول حاجه؟ لازم لا قول اللي في قلبك كده عشان انا عارف عبد بص التيشيرت ابتدى لا مش قصدي، بس انا حاسه بامانه من كله، واحنا الاربعه بقى تقول وشه معانا او مش معانا كلنا شايلين من بعض، ودي حاجه اكيد. لا يا اخويا مش بيشيلش. لا يا عم ما وش بقى، بس برضه كلنا بنشيل من بعض. ايوه كلنا بنشيل بعض في ايه يا اسطى؟ انا لو متضايق منك يا ابويا اقول لك انا متضايق منك عشان كذا. يا عم ماشي. دوت يا اسطى متضايق منك قال لك انا متضايق عشان كذا. الايام يا اسطى بتشال. انا الصراحه ما تزعلش مني عشان بس ما تقولش عشان ما تقولش اللي احنا مش عارف ايه. انا قلت له يا ابني انت ما كلمتهمش ليه؟ انت جوجو ولا حاتم عارف؟ قال لي لا. قال لي لا ما حد ما قلت له. قال لي سيد انت هتقول له ايه؟ هيقول لك انا رايح الشغل وبتاع، ودي حقيقه. هيقول لك لا غير لحد. لا حاتم انت عارف حاتم مش هيصحى. انت بتحكي الكلام الصح، انا الكلام الصح. انا لما اكلمك واقول لك يا اسطى انا هعمل عمليه وما جيتش، دي شهادتي ده جيبي. ده اولا معلش مش قصدي حاجه، انت تيجي ولا هتزودني ولا هتنقصني، حلو الكلام، بس يا اسطى دي تسيبها ليه؟ ده هو هيعمل عمليه، اشوف رد فعل هو هيعمل ايه. هل هقول لك لا استنى يا اسطى حد يكلمك في رد فعل؟ استنى شات اب يور فاكينج ماوس. استنى يبقى اعمل تشيت على البتاع دي. كمل يا اسطى. تمام. فات تليفون يا جوجو يا جدع. خلصت يا عم استنى. جيت قلت لك يا اسطى المفروض هو هيعمل عمليه، يكون كبر دماغه يبقى كده صح. الدنيا هتقول لي هقول لك على حاجه حلوه. انت بتنام امتى؟ سيبك من النوم الصح. لا ما انا عايز اسال انت بتنام امتى؟ انام الساعه 12. الساعه 12 ماشي. انا اذا كده انا لما باجي لك عشان اصفر لك انت امك بتقول لي نايم وما بعرفش اصحيك. اجوجو احنا لما بنتصل بيه ما بنردش عشان نايم. بس انت منين؟ اقول اتكلم. ما حدش فيكم كان صاحي الساعه 3 الفجر. يا عم ما كانش في كده. مفيش حد فيكم كان صاحي. ما كانش في كده. انا كنت يوم الثلاث شايفك يوم الاثنين توصل تقابل النهارده. انا كده خليها بكره عشان عبده اجازته. انت لو قلت لي في التليفون هعمل عمليه بكره، انا اشوف لو قلت لك مش هاجي
انا عارف كل كلمه هتقولها. مش حوار ما تقول قلتش عمليات 3 الاربع المشكله انك انت لما تيجي انا مش هكلمك يا ابو اقول لك انا هعمل عمليه يا ابو. هو انت مش هيشحن مامتك عليك تعبانه بس. هو مامتك كانت تعبانه انت جيت اتصلت وقلت لي مامتي تعبانه؟ لا انا جيت اللي هو اول ما شفتها من على الفيس اتصلت بيه. انا امي يا ابني بس. تعبانه، مش أنا اللي امي عملت. تعبانه وراحت المستشفى، وعادي يعني. ما حدش فيكم يعرف الا بالصوت. طب لما بكلم عمر طب كمان ما بالصوت. عارف انت عايش وين العمليه. ماشي يا عم انا ما بتكلمش يا اسطى هرجع وهقول لك تاني انا مش بتكلم في حوار العمليه ولا بتكلم في الموضوع ده برضه بيلف ويدور على موضوع العمليه. انا قلت لك انت ليه ما جيتش معايا؟ لا بس انا ما قلتلكش انا بقول لك انت جيت قلت كلمه كله احنا شايلين من بعض. طالما انت حاسس بكده معلش انا حاسس بكده لا يا جدعان تعالوا نقعد نتكلم حصل ولا لا؟ بس انت تعالى قول لي انت شايل مني فيه وانا اجي اقول لك شايل منك فيه بس. ده الحوار يا جدعان. ده الموضوع كله. فزي ما بقول لك ده فيديو كده يا جدعان هو فاهم واحنا شاركناكم في حاجات كتير معانا. هو المفروض اللي احنا بنعتذر، بس احنا بنعتذر لكم لينا. الحوار ده بس يعني واختمه بقى تقول له باي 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 باي. خد يا عم استنى يا عم فاضي باي باي ايه يا عم بس انتظرونا الجديد ان شاء الله. ممنوعات يا صاحبي، مش مشكله، مش بتاعت ابويا. في فيديوهات جايه هتنزل باذن الله. ممنوعات يا صاحبي، بس احنا هنقلل تحديات، ده بس هنقلل عقوبات ده عشان المدشمل اللي جنبنا دوت ونفك ان شاء الله الغرز اللي انا هفكها له ان شاء الله. انا بحب افك لك الغرز، خلينيش افكها لك دلوقتي. المهم يا جدعان ده كان فيديو يا رب يكون الفيديو عجبكم. هو مش عارف هو مفيش حاجه عشان تعجبكم بس احنا بنعتذر ايه ده بتعجبكم؟ احنا قلنا احنا خربان ولا ايه؟ خربان ولا ايه يا اسطى؟ عن التاخير ان شاء الله باذن الله التاخير خسر ده فيديوهات تانية كتيره جايه بس التاخير ده والله كان السبب من الاسباب اللي احنا قلناها مش اكتر. مش احنا مش ناسيينكم. طلب بس بالله عليكم الفيديوهات بتاعتنا خدوا اعملوها كوبي وابدأوا بيست لاصحابكم على الواتس. شير لما تقول فيها شير اسمها شير. كوبي بيست ياخدوا اللينك كوبي بيست. شير شفتوا انتوا اللي هو الفيديوهات اللي ابعتها ل10 وتخش الجنه، ابعتها ل10 وانا هدعي لكم. واتس بقى، فيسبوك، تويتر، اي حاجه. حاجه بس التعليقات والكومنتات والسبسكرايب والكلام ده. واهم حاجه ويا جدعان الموضوع ده كله بس يا جوجل انا كنت بعمل برضه فيك مقلب. بس هو كان مقلب يا جدعان انا كنت بعمله في ابوكم برضه. مقلب ايه دخلها على جوه؟ بس انا كنت بعمل فيه مقلب يعني. بس يا رب يكون يعني شربت المقلب يا ابوكم واتكلم بقى ولا اي حاجه. انا هقوله هيزعلك. عبده مش هيسكت. عبده مش هيسكت. اهو قدامك المسو. المسو. بادي جارد. عبده مش هيسكت. المسو. دي كانت البادي جارد بتاعي. اقسم بالله مش لمسه بس يا نهار ازرق اللي عملته فيه، سفلت وشه بالاسفلت. فيا جدعان ده كان مقلب. هو احنا اخوات مفيش حاجه. لا يا صاحبي مش مسافه قوي. جدعان كان مقلب في ابوكم ويا رب يكون المقلب وشربت المقلب يا ابوكم. انت بتعمل ايه يا عم؟ بقلب بوك امي. جاي ابوكم شربت المقلب واحنا اخوات يعني. ابلع يا دير. ما هو النسيم شاف اكلمه عشان خد البودجارد. ضخم. وفي حاجه انا عايز اقولها في الكلمه اللي قلتها احنا شايلين من بعض. الكلمه دي ما تديش فيها السبب واحد. بص البنك اللي انت لابسه. السبب الاولاني انا مش عارف. لا اللي انا عارفه ما ينفعش اتكلم في ده بس انا هتكلم واقول الحقيقه. الراجل دايما كلمني وقال لي كلامه كله وجاشي كان عنده حاجه في كل كلمه قالها. ده اولا كان المفروض يعني الشاب ولا تعبان ولقينا عليه ما قطعش كلامه نفسه. اللي عنده دم بيحس زي ما بيحسش. مش ده جارد. لا مش غلط. انا بقول لك ده اولا. ما سبتش الراجل ثانيه. انا خدته من بيتهم ورجعتهم بيتهم. ده 10 صوابع 10 فوق و10 تحت. فين ال 15
اكذب عليك. ماشي. استنى بقى بعد اذنك عشان الكلام اتفتح. استنى بس عشان احنا نختم الفيديو. ماشي. صح. احنا مش عارف احنا قعدناهم على قهوه كده، مش قعدناهمش الاكل يا امه على اليوتيوب. فيا جدعان المهم يعني ابوه اتمنى يكون مقلب خفيف، وانا اصلا مش عارف كمان اعمل المقلب قوي، لان انا ايه بالعافيه يعني. ما بدي بقى بالوجبه. والله احنا هو طلع 75 سلم راجل مسن. بس فيا رب يكون شربت المقلب يا ابوه. شربت زي الازازه بالظبط. طلب بقى خدوا اللينك، خدوا كوبي بيست لكل حاجه بقى، فيسبوك، تويتر، انستجرام، انستا، هو الانستجرام، صح. واتساب، الواتس الذهبي. شيروا لاصحابكم واصحابكم يشيروا لاصحابكم. وانت فتره العسل ولا بص يا ماما بص العيال دي، وانت يا ابني فتره ولا بص يا حاج العيال دي هيديك بشوم على طول. حاجه حب ابوك يحبك، حب امك تحبك. بس كده دي حكمه اليوم، وده اخر الفيديو. ما تنساش اللايك. بس اعمل لايك. لا خش اللايك والسبسكرايب والكومنت، يعني حطوا كومنتات كتير ليا. بس كده. حبوني انا على كاريزما. انهي يا ابوي. يعني عند سكرويت وفعل الكزار، يعني عند سكرول وفعل كلها اكشن.